عالم الخياطة. عارفه وسيلة، حنا نموتوا على الخياطة. على القفاطه. bien sûr، منصوريات، البلوزه، bien sûr. ونستقبل الان دايا، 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 تفضلي معنا دايا، خياطة تاعنا دايا، راكي منورة دايا. منورة بوجودكم. يسلمك، شكرا دايا، شكرا دايا، مرحبا بك دايا. الله يسلمك. حفظك مع اللباس الجميل. الله يسلمك. قفطان هذا. قفطان une cape. une cape. هذه في la collection جديده. très beau، ما شاء الله، كيما انت زوينه. الله يسلمك، الله يسلمك. ما شاء الله. يسلمك. وعندها la finition. ah oui، bien sûr، la finition. c'est le plus important. oui. bien sûr. يتفضلوا معنا العارضات. دايا، شتنا اليوم راكي جايبت لنا البلوزه، جبتي لنا un كاراكو يعني تشكيله صغيره. صغيره، معليش، بصح شوفي خياطة simple وشابه بزاف حليمه. تشوفي très jolie. هذه بلوزة قماش صاغي مخيطه bateau avec une ceinture perlée. تنجم même la ceinture هذه تنجم ت utiliser ها même مع caftan simple، pas forcément تخليها غير للبلوزه. غير البلوزه، ما ديرها في حاجة واحدة. الله يبارك، ما شاء الله. يبارك فيك. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. ان شاء الله. ايوا. روعه روعه، هذا شباب. هذا كراكو بسروال مدور. شباب بزاف. القماش تاعو brocart، le bas سروال مدور بال brocart. ال brocart راه يبان لي راه في ال tendance. راه على الموضه. oui. الله يبارك. دايا، بغيت نسقسيك غير واحد الحاجه، par exemple تجي عندك une cliente وتشوف زعما par exemple هاد le style هكا، هاد الموديل، وتقول لك راني باغية زعما ندير كيفه، بصح زعما غير في la taille ماشي كيف كيف ولا لا. est-ce que تخدمي لها ولا؟ non، نخدموا لها avec un grand plaisir. D'accord. Mais نخدموا des pièces uniques. Ah, Ça veut dire chaque cliente le modèle نتاعها. تسمى اللي تلبس تلبس وحدها. ندو la découpe، oui. mais le dessin، الخدمة تاع ال perlage، القماش، هادو نبدلوهم. مليحة مليحه. نبدلوهم. تما ديري غير pièce وحده لل client. ايه، une pièce. صافي كلي تلبس كيما نقولوا حنا لبس حاجة. حاجة وحدها. ومليحه. وحدها، يعطيك الصحه. برافو. هذه بلوزة بقماش. بلوزة وهرانيه، les plis. انا قلت لهم من ضحكك ريشتو كعدي وقعد. الله يبارك، ما شاء الله، الله يعطيك الصحه. شكرا شكرا دايا، ميرسي دايا. عندك شي حاجة اضافه تقوليها ولا؟ اضافتي هي اللي نقولها، نشكر l'équipe تاعي الصغيرة والكبيره. ايوا، سلمي عليهم، قول لهم صحة عيدكم. الله يسلمك، نقول لهم صحة عيدكم وصحة صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. وصحة عيدكم. شكرا دايا، ميرسي دايا. اقعدي معنا parce que c'est la fin تاع l'émission تاعنا. dommage، الهضرة حلات مع بيلو، مع وسيلة كبسوله. oui، نودعوا جمهورنا الكريم ونقول لهم صحة سحوركم وصحة رمضانكم. و malheureusement كملنا، وصلنا الى نهاية الحصة تاعنا. نتلاقاو غدا مع جمهورنا الكريم في نفس الموعد في قعدة العائله. قبل ما هذا ما تزابوش، قعدوا معنا، عندنا بيلو يقدم لكم غنية ونودعوا وسيلة ونقولوا لها على من تسلمي وسيله. انا نهدي تحياتي كامل العائلة تاعي، la famille قران اللي في واد الماء، خوالي la famille خرباش، نقولوا ميتنعاد عليكم ان شاء الله بالصحة والهنا. بالصحة والهنا. la famille تاع راجلي بن فريحه، وكامل كامل الاهل وكامل الاحباب، ليما وبابا، نقول لهم ربي يخليكم. شكرا، بارك الله فيك. بيلو، بيلو، على من تسلم خويا؟ نسلم على ما بزاف. ربي يخليها لك. نسلم على الزوجة ونسلم على ولدي كادر وعلى ولادي الوالا ريتاج وتجدي. ربي يخليهم لك ان شاء الله، ربي يخليهم لك. شكرا جمهورنا الكريم، وهكذا وصلنا الى ختام حصتنا هذه. تفضل معنا بيلو، متعنا بالاغنيه اللي جبتها لنا معك. OK، اتفضل بيلو، شكرا. قعدة العائلة. ما. وش الزيحر. حبوكم روحوا عليا، حبوكم بعدوا عليا، راني هاني في داري، راني هاني وحدي، راني غاية وحدي، ما خصنيش المشاكل. عارفي كاع الولية راني قايس زيارتي، بالواحد يخلص، بالواحد يحكمنا، بالواحد يخلص، وانا شوف غير بعيني. يبغوا يشعلوا المجمر mais ما لقاوش الزيحر، يخلوني نبكي، خلوني نندب وجهي، كي راه صاري لي، كي راني داير، عدويا ماشي قيمني، يا تجي مولاي. يا سحر سحر.